خوت، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سي محمد تيبارك لكم رمضان، رمضان مبارك سعيد للجميع ان شاء الله، بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي، باش ما تمنيتو بخير والربح ان شاء الله. اليوم واحد المعلومة بسيطه، كيفاش تحتفظ على ال consommation ديال ال climatiseur ديالك بطريقة سهلة جدا. ال climatiseur كما تنعرفوا عنده واحد les sondes، واحد les détecteurs اللي كيحسوا بال température واش وصلت لداكشي اللي بغينا ولا لا. في بعض الاحيان كنبغيو حنا في ال climatiseur، الشتاء مثلا كنحتاجوه، في وقيته البرد كنحتاجو الشوفاج، يعني نخدمو en mode heating، يعني en mode chauffage. باش نخدمو en mode chauffage ماشي بالضرورة نعطيوه 30 degrés باش ناخذو الشوفاج، قاضينا الغرض ب 25 degrés. 25 degrés غادي ال climatiseur غادي يخدم فيها مرتاح، و en même temps غادي يضرب واحد ال 25، غيوصل ل 25 température وغادي يقطع، غادي يرتاح الموتور. اما الا خليناه 30 غيبقى ي consommer الضو بزاف بزاف، donc هنا كيتستهلك الكهرباء. وبالنسبة يعني في حاله الصيف، حنا اللي داخلين دابا عندنا مقبل عندنا الصيف، باش نحتفظوا على ال climatiseur ما غنديروش في 18، 18 ولا 17، ما نحاولوا ما نديروش في 18 ولا 17، نحاولوا نديروه في 22 ولا 21، يعني 21 ولا 22 في ال température، وقادر ان ال climatiseur باش هو يرتاح وغيعطيك énergie مزيانه وغادي ينقص لك الضوء، غينقص لك حتى ال consommation وغتكون الدار باردة، غتكون الدار باردة. حتى لهنا راه معلومه، اللي ما فهمش شي حاجة خلي لي message، وان شاء الله ما يكون الخير، نعطيو المعلومات لكاع الناس اللي بغى ياخذ من عندنا يتعامل معنا ولا ما يتعاملش معنا، كل شيء نعطيو المعلومات ان شاء الله. يلا السلام عليكم.